شاب تقدم ليتعهد بأمر عظيم، أن يصوم النهار ويقوم الليل ولا يغضب أبداً، فهل أوفى بعهده؟ إنها قصة ذي الكفل عليه السلام. أهلاً بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. بعد قصة أيوب عليه السلام، نعيش اليوم قصة ذي الكفل عليه السلام الذي وصفه القرآن بأنه من الصابرين. ذكر القرآن الكريم ذا الكفل عليه السلام في موضعين، مقرونا بإسماعيل وإدريس في المرة الأولى، وبإسماعيل واليسع في الثانية، ووصف الله الجميع بأنهم من الصابرين ومن الأخيار الذين أدخلهم الله في رحمته. وقد اختلف بعض العلماء في طبيعة ذي الكفل عليه السلام، هل كان نبيا مرسلا أم رجلا صالحا من عباد الله الأبرار؟ والراجح عند جمهور المفسرين أنه نبي كريم، لذكر القرآن له في سياق الأنبياء المرسلين. وسمي ذا الكفل لأنه تكفل بأمر عظيم والتزم به حتى وفاه، والكفل في اللغة يعني النصيب والضمان والعهد الذي يلتزم به الإنسان. وقد يتعجب البعض من قلة ما ورد عن ذي الكفل في القرآن مقارنة بغيره من الأنبياء، لكن ذلك لا يقلل من منزلته عند الله، فليس طول القصة هو المعيار، بل صدق العمل وإخلاصه. وذكر بعض المفسرين رواية في سبب هذه التسمية، أن نبيا صالحا من بني إسرائيل تقدم به العمر، فأراد أن يختار من يخلفه في قومه بشرط ثلاثة: أن يصوم النهار ويقوم الليل ولا يغضب أبدا. فتقدم شاب لا يؤبه له بين القوم وتعهد بالشروط كلها، فتعجب الناس منه، لكنه التزم بعهده التزاما صادقا، فاختاره ذلك النبي خليفة له، وأصبح الشاب يحكم بين قومه بالعدل ويواظب على صيامه وقيامه كما تعهد. فلما رأى الشيطان صدق التزامه عزم على أن يغضبه لينقض عهده، فأخذ يتحين الفرص ليستفزه في أوقات عبادته وراحته، فجاءه في هيئة شيخ كبير يشكو ظلما وقع عليه في الساعة الوحيدة التي خصصها للراحة، فقام إليه ذو الكفل وأنصفه من غير ضجر ولا غضب، ثم عاد إليه في اليوم التالي بنفس الشكوى في الساعة ذاتها، وكرر ذلك أياما يختبر صبره، فكان ذو الكفل يستقبله في كل مرة برفق وحلم من غير أن ينفد صبره. ثم حاول الشيطان مرة أخيرة، فجاءه وهو مقبل على صلاته مختلقا خبرا مفزعا ليشتت ذهنه، لكن ذا الكفل لم ينشغل عن عبادته، وتعامل مع الأمر بهدوء بعد فراغه، فعجز الشيطان عن أن ينال منه غضبة واحدة مهما تكررت المحاولات، فظل ذو الكفل ثابتا على عهده صابرا محتسبا لا يتزعزع. وظل ذو الكفل على هذا الحال حتى آخر عمره، صائما نهاره قائما ليله، لم يغضب قط، فوفى بعهده كاملا، واستحق أن يلقب بذي الكفل تكريما لوفائه. ولهذا الصبر العظيم والوفاء الصادق ذكره الله في كتابه الكريم ضمن صفوة أنبيائه، ووصفه بأنه من الصالحين الذين استحقوا رحمته. وقد علمنا الإسلام أن ضبط الغضب خلق عظيم، فحين سأل رجل نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أن يوصيه، أوصاه ألا يغضب، وكرر ذلك عليه مرات كثيرة لأهمية هذه الوصية. في قصة ذي الكفل عليه السلام دروس عظيمة، أن ضبط الغضب من أعظم صور القوة، وقد علمنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أن القوي الحق هو من يملك نفسه عند الغضب. ومنها أن الوفاء بالعهد والوعد خلق عظيم يرفع صاحبه عند الله وعند الناس، وأن صدق الالتزام ولو اختبر مرات كثيرة هو طريق الثبات على الحق. وذو الكفل عليه السلام ليس وحده من ضرب به المثل في الصبر، فقد سبقه أيوب في الصبر على البلاء، ويعقوب في الصبر على فراق الأحبة، ويوسف في الصبر على الظلم والفتنة، فكان الصبر سمة مشتركة بين الأنبياء الكرام. فالله سبحانه لا يضيع أجر الصابرين، ويجزيهم بصبرهم أجرا عظيما في الدنيا والآخرة كما وعد في كتابه الكريم. ونسأل ربنا الكريم أن يرزقنا الصبر والوفاء بالعهد، وأن يلحقنا بالصالحين الذين أدخلهم الله في رحمته كما فعل بذي الكفل وإخوانه من الأنبياء.
والآن أخبرونا في التعليقات أي درس من قصة ذي الكفل أثر فيكم أكثر. شاركونا رأيكم، وإن أعجبتكم الحلقة فاضغطوا زر الإعجاب واشتركوا في القناة حتى تصلكم كل حلقة جديدة. وفي الحلقة القادمة نعيش قصة يونس عليه السلام واتقام الحوت. تابعونا لكل جديد، والسلام عليكم.